اي سليتي نسيتو، سليتي نجيبو زاد على توا سليتي نجيبو يخدم معايا في ال club، نجيبو خاطر هذاك انسان هكا الرخ strict سليتي، فماش لاعب ليه يحب ال club ولا مكشخ؟ يحب ال club، عيطوا الكل clubiste. مرة لبس، مرة انيس البدري جاب له لبسه maillot l'Espérance. شفت oui شفت. مرة جاب له maillot l'Espérance، قلت له سليتي ما عادش تحكي معايا، قال لي تحكي بالرسمي؟ قلت له ليه بالرسمي نحكي معك، خاف وكل شيء يعني، قال لي نفدلك هو قاعد وكل شيء. قلت له تجيب لك مريول، مشيت تعديت البوتيك نتاع ال parc، روحت لتونس نكتب، مشيت numéro 10 كتبت له عليه سليتي، قلت له تو تلبسوا لبسوا هزوا لبسوا. وين التصويره؟ عندي تصاور، عندي تصاور جورات بمريول club، اما خلي هذيك بعد كي يكملوا carrière هم نطلب منهم نهبطها ولا فما مفاجآت. مفاجآت شنو معناها؟ جورات Espérance لبس مريول club؟ فما ولا شوف اسلام، هي شفت مثلا تو نحن وال Espérance معناها كل يوم ناكلك ولا؟ اما الحقيقة اصحاب راهو. انا مثلا نعطيك exemple خنيسي، خنيسي عشت انا وياه من اللي صغار معناها في ال centre de formation 3 سنين مع بعضنا في بورسدري. صحيح. معناها كي خويا فهمت؟ كي نلعب وهو يلعب في ال Espérance نلعب في ال club، كي نلعبوا contre بعضنا نحب ناكلوا في ال terrain وهو كيف كيف، اما كي نخرجوا لبرا وفات صحيح يدي صحيح نقعدوا نحكيو كان على الضحك والجو فهمتني؟ الجمهور لازم يفهم الحاجة هذه اسامة. الخنيسي لبسته مريول؟ الخنيسي لبسته مريول؟ لا لا لا. باهي انيس الجويني قال لك شكون اكثر joueur تظلم في ال club كي كنت تكور؟ اكثر joueur تظلم، اكثر joueur خسرته ال club مالك توري ك qualité نحكي. يلعب في ستيف تو مكسر الدنيا في الجزائر. هذاك اخويا مالك توري اكثر joueur لعبت معاه عنده potentiel كبير برشا. لكن انا غالب معناها حكمت الظروف باش يخرج libre وما ياخذش فلوس كل شيء.